انت زفت ايه ده؟ حد ينام ولا يخرب بيتك؟ ايه ده؟ يكونش دي المناوم اللي بتناموا؟ ونام حاضنها كده ليه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو في ايه يا بابا ده؟ يا بابا هو كل يوم كده على الصبح جزم وريحتها معفنه. ايه ده؟ انت واد مش بتلبس كاوتشات؟ ايه اللي جاب الجزمه دي هنا؟ ما هي مش بتاعتي، دي بتاعت بيبو. بيبو مين؟ بيبو صاحبي. وهو بيبو صاحبك بقى يجي هنا البيت وينسى جزمته المعفنه ويمشي؟ اصل يا بابا عشان لازم لما يروح لبيتهم لازم يهويها علشان الريحه. يهويها لما يروح البيت؟ ايه اللي يهويها دي؟ يلا ما تتكلم عدل. رجله يا بابا، علشان يهوي رجله. انت فهمت ايه؟ لا ولا حاجه، يلا قوم.